بسم الله الرحمن الرحيم. راح نحل problem 3.42، تكملة على problem 3.41، نفس ال diagram هذا، لكن أعطاني معلومات عن الموتور هذا إنه 1200 ميجا وات، وال power factor 0.8، وال V bus 3 18 كيلو فولت. بده أوجد ال V bus 1 و V bus 2. تمام، V bus 1 نفس V bus 2 لأنه عندي symmetry بالرسمة، إذا بحسب لواحد والثاني نفس الإشي. تمام، أول إشي لو نوجد ال V per unit لل bus 3 شو بتساوي؟ ال actual 18 على 20، طبعا يساوي zero، يساوي 0.9، يساوي zero per unit. تمام، هسا ال V1 لو نكتب KVL بالمسار هذا، تمام، شو بيساوي؟ minus V1 plus ال current اللي بيمشي هون ضرب هاي ال inductance أو ال reactance، ال I خلينا نسميه I dash ضرب ال reactance تبع ال transformer، تمام، زائد ال reactance تبع transmission line plus ال current اللي بيمشي هون اللي هو I3 per unit 3 ضرب ال X تبع ال transformer الخامس plus ال V per unit 3 equal 0. هاي KVL. تمام، خلينا نبسطها. V1 per unit بتساوي، طيب خلينا نعوض هاي الأرقام، I dash ضرب j ال X لل transformer الثالث j 0.0133، تمام، plus ال transmission line هاظ 0.1، هاي اللي هي هاي 25 اوم 0.1، تمام، زائد I per unit هسه بدي احسبه ضرب j X لل transformer الخامس اللي حسبناه هون بتساوي j 0.00666، تمام، plus V per unit 3 0.9 والزاوية zero. طيب لو أحسب ال I per unit 3، I per unit 3 شو بتساوي؟ I 3 على ال I 3 base. تمام، I 3 شلون بوجده؟ من قانون ال power. ال power هون معي real power 1200 ميجا وات. تمام، ال power شو بتساوي؟ جذر الثلاث V line I line في ال power factor. تمام، 1200 جذر الثلاث ال V given V line 18، ال I بدي إياها power factor 0.8. إذن I شو بتساوي؟ 1200 على جذر الثلاث ضرب 18 على 0.8، 48.11 أمبير. تمام، والزاوية ثيتا ال power factor شو بتساوي؟ theta V minus theta I. تمام، ال theta ال power factor هون theta V ما فرضناها zero، أو هون هي zero. إذا theta I شو بدها تساوي؟ plus. ليش plus هون؟ لأنه leading. تمام، cosine inverse ل 0.8 بتساوي هاي الزاوية لل current. تمام، إذا ال current شو بيساوي؟ 48.11 زائد 36.87. لو بدي أحسب I 3 base شو بتساوي؟ قانونها 100 على جذر الثلاث V line base اللي هي 20، هاي S base وهاي ال V base، وبيساوي 2.8867 أمبير. إذا هاي القيمة بنقسمها على 2.88، then I per unit 3 بيساوي 48.11 والزاوية 48 complex 48.11 والزاوية 36.87 على 2.887. هذا هو ال I per unit. طبعا نفس الزاوية لأنه ال base بدون زاوية، يساوي 16.66 والزاوية 36.87. هاي I 3 per unit. تمام، إذا بصفي عندي أوجد ال I dash. هذا هاي كله أرقام تعويض، وهذا ال I per unit 3 أوجدناه. بصفي عندي إيش؟ أوجد ال I dash. طيب شوف هون، بما إنه الرسمة هاي symmetry، ال I dash هون لو فرضنا هون في عندي I double dash، ال I اللي هون بيساوي 2 ضرب واحد منهم. تمام، إذا التيار اللي هون بيساوي نص التيار اللي هون، إذا I dash يساوي نص I per unit 3. تمام، إذا I dash I per unit 3 16.66 يساوي 36.87، وال I dash يساوي نص I per unit 3. تمام، بس بصفي علي ايش؟ V1 per unit يساوي V1 أو V2 per unit، ويساوي تعويض أرقام. تمام، إذا هذا الرقم يساوي نص هذا الرقم، هذا الرقم وجدناه من هون. V1 و V2 بيساوون بعض بهذه الطريقة هاي. اختصارا للوقت، V1 و V2 per unit شو بتساوي؟ 0.7572 والزاوية 18.83 per unit. لو بدي أوجد actual بس بضرب بال base، هذا ضرب بال base، ال base قديش؟ 20. تمام، إذا V actual 2 V1 باص 1 وباص 2 شو تساوي؟ Per unit ضرب ال actual، actual أو per unit ضرب ال base بعطيني ال actual، وبيساوي 15.14 كيلو فولت.